تشيك 1 2 1 2 تشيك تشيك. خاوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ان شاء الله تكونوا ملاح. راني مليح الحمد لله. بون على بالي بلي اي واحد يكون رايح يفواياجي يبغى تزيري ولا من الخارج ولا اي بلاصه، المهم رايح يفواياجي لبلاد واحده اخرى، قبل ما يروح يخمم يقول يشوف لي بري ويخمم ويقول هذه البلاد شحال تستقام لي فيها والفواياج شحال يستقام لي، الماكله فما اسكو غاليه رخيصه، هذا الصوالح. بون في هذه لا فيديو راح نجاوبكم على الفواياج تاعي للترك، واش صرفت فيه وشحال صرفت وهذوك الصوالح. وثاني راح نهضر شويه صوالح لنا في هذه لا فيديو يفيدوكم ميم لو كنتو رايحين لديستيناسيون واحده اخرين، يعني ماشي لازم تكونوا رايحين للترك باش تفيدكم هذا الفيديو، يعني اي بلاصه تكونوا رايحين ليها تفيدكم. ما تنساوش تتبعوا لا فيديو هذه حتى لافان، واذا عجبتكم واذا حبيتوا يعني ديروا تحت ابونونا تحت، يعني تحت ابونونا، وهذه هي. بون خاوة، الحاجه الاولى اللي انا درتها كي كنت معول نفواياجي، يعني كي خممت نفواياجي ونروح للترك ونروح لبلاصه واحده اخرى، يعني ما كنتش سير بلي نروح للترك، يعني كنت معول نفواياجي. الحاجه الاولى اللي بغيت نديرها واللي درتها هي خدمت كارت فيزا. دوكا تسقسوني تقولوا كارت فيزا كيفاش نديروا لها، ولازم لي بابي بزاف وما يمدوهاش في الجزائر ولازم تصرف والصوالح بزاف. بون كاينين دي كارت فيزا اللي ما لازمش تصرف فيهم وشغل مازال ما فيهمش لي بابي، واي واحد يمدوها له، لي ايتيديون بغا يخدم باي حاجه يمدوها له هذه كارت فيزا. بون انا خدمت كارت فيزا بايسيرا هذه كارت فيزا. بون لي ريزون تاعها تجي غير في الاوروب، يعني لازم لك وسيط ما بين الاوروب والجزائر باش يجيبوها لك الليك يعني لداركم. كتبوا غير في اليوتيوب وكتبوا كارت فيزا بايسيرا الجيريا ولا عفسه كيما هكا يخرجوا لكم لي فيديو تاعهم، يخرج نورمالمون الكترونيك هو اللي يخرج الاول. دونك ندير لكم ديسكريبسيون تحت لاشين تاعو، يعني بالك تحاولوا تشوفوها ولا عفسه كيما هكا باش تخدموا كارت فيزا. بون هذه الحاجه الاولى. كارت فيزا دوكا علاه تقولوا لي علاه نخدم كارت فيزا؟ كارت فيزا انا نخدموها، انا خدمتها انايا باش نكري بها ديور ولا دي زوتيل ولا دي هوستلز، ولا كاين بزاف دي زوبرج، هما لي هوستلز هما نفسهم لي زوبرج. تقول لي علاش نكري انايا بكارت فيزا وقادر نروح لاجونس دو فواياج نكري بها نكري اوتيل من عندهم نورمال. بون ما تكريش من عند اجونس دو فواياج باسكو تسقام لك حاجه الاولى تسقام لك غاليه، باسكو يكونوا لي زوتيل الخشام بزاف وقاعدين تسقام لك شويه 800 ولا مليون ولا مليون ونص ولا مش عارف شحال الليله. وهي انايا كريت دار تاع 4 بيرسون ما بين بون ديور اللي كريتهم ما بين 700,000 حتى مليون و100. دونك هذه 700,000 مليون و100,000 هذه قسموها على 4 باسكو حنايا كنا 4 عباد، يعني 700,000 ولا 800,000 قسمها على 4. راكم فاهمين؟ لي سيت ولا لي زابليكاسيون اللي تكروا منهم الديور، كاين دو سيت اللي زعما معروفين ويخدموا بهم بزاف الغاشي، كاين اير بي ام بي وكاين بوكين دوت كوم. اير بي ام بي بون فيها بزاف لي زابارتمون، يعني مختصه بزاف لي زابارتمون قاعدين، وبوكين دوت كوم تيبو فيها بزاف لي زوتيل. ورا اللي خدمت لا كارت فيزا ورا اللي سي بون شغل نحيت الفكره تاع ولا البروبليم تاع الدار ولا تاع وين نبات نحيته من راسي. الحاجه الدوزيام اللي تخمم فيها وكيجي لوكازيون تحب تفواياجي ولا حتى كيما هكا تخمم بي دافيون كيفاش تكريه. مالوريزمون هنايا في الجزائر شغل عندنا الاورو غالي، تسمى الحل الوحيد باش تكري بي دافيون يعني كاين ايراجيري هي الوحيده اللي تقدر تكري فيها بي دافيون بسومه، يعني ماشي هي الوحيده، يعني هي الرخيصه قاعدين، يعني هي اللي تساعد ايراجيري. انا كريت ايراجيري يعني، ولي بي دو بريفيرونس تكروهم كشهر ونص ولا شهرين من قبل باش تيبهم رخاص، يعني دي بي بروموسيونال يعني يساعدوكم على كل حال. دوكا نروحوا لابارتي تاع الترك انا واش درت فيها واش صرفت فيها وكيفاش درت كيفاش فواياجيت كيفاش درت الصوالح. بون الحاجه الاولى اللي تفرجوا لي فلوق تاعي على بالهم بلي رحت ل5 فيل في الترك، كابادوكيا، اسطنبول، ازمير، اولودينيز وباموكلي. هادو لي 5 فيل كيفاش رحت من بلاصه لبلاصه فما. بون الحاجه الاولى في اسطنبول كي كنت معول نروح لكابادوكيا اللي رحت ليها الاولى من اسطنبول. شفت كاين ابليكاسيون اسمها بيليت اول. هذه بيليت اول تيبو فيها كاع لي بيس بلي زولير تاعهم ولي بري تاعهم تاع تاع تركيا من الار زد، يعني من اسطنبول كاع لي فيل من كاع البلايص. يعني في هذيك الابليكاسيون شفت زعما لي زولير وقتاش كاين من اسطنبول لكابادوكيا. ومن بعد رحت لاغار روتير برينسيبال تاع اسطنبول اللي هو اسمها اسنلر، هكا اسمها يتكتب. رحت ليها وفما كاين بزاف لي باس كومبانيز، كاين بزاف يعني فما تخيروا اللي تبغوها، ولا تقدروا في الابليكاسيون تشوفوا يعني الصوالح اللي ملاح يعني في
هذاك البيس يعني تشوفوا لي زورير وعلى حساب الوقت كل بيس الوقت تاعو والباص كومباني تاعو يعني، وتخيروا بيس منهم وتروحوا لفما قلت لكم لاغاروتير تاعهم وتروحوا لهذيك الباص كومباني وتكروا بي يعني. وماذا بكم تروحوا قبل نهار ولا يومين باسكو جيتو كابادوكيا يخلصوا لي بلاص. كاين كابادوكيا، ازمير، انطاليا، هذو الصوالح البلايص الكبار يعني لي فيل الكبار لي بلاص تاعهم يخلصوا. الحاجه الدوزيام في التركي يعني يتخموا فيها هي الماكله اسكو غاليه بزاف، اسكو كيما الاوروب غاليه، اسكو رخيصه، مانيش عارف انايا. بون الماكله في الترك لا ماهيش غاليه بزاف، تتقام كيما حنا عندنا هنايا في الجزائر بريس كيف لي بلاتي بهم غاليين شويه هكا غاليين كاش 20 ليره ولا حتى كيما هكا 30 ليره كل وحده وكيفاه يعني، كل بلاصه وكل بلا وكيفاه. وكاين لي ساندويتش 7 ليره 8 ليره 10 ليره، كاين حتى 15 ليره لي ساندويتش يعني كيما تحب تعيا على حسب لي ريستورون اللي تروح ليهم. 7 ليره يعني هي رخيصه قاعدين ساندويتش شغل نورمال كيما حنا عندنا سبيسيال شغل. كي نقول لكم 7 ليره يعني 1 ليره تساوي ابوبري واحد 30 دينار يعني، حسبوا وحدكم. وكاين بزاف اللي سقساوني على مطعم المدينه شحال لي بري تاع لي بلا تاعو. بون مطعم المدينه كاين هذوك الشلايد الصغار يعني في الفيديو تاع الشيف بورا كان يحطو ثاني هو التالي اللي قبل هذا الفيديو تيبوه يعني كاين واحد الشلايد هكا صغار طباسه صغار تاع الشلايد هذوك يديروا واقيلا 15 ليره الا ما نسيتش. و لي بلا نورمال كاين من 55 ليره حتى 800 ليره واقيلا ولا 850 ليره يعني هذوك 850 ليره دوك لي بلا الكبار هذوك اللي بوراك يشعل فيهم من النار وقاعدين هذوك هما الغاليين. 55 ليره هو البلا الرخيص قاعدين بصح بنين على كل حال، ماشي زعما رخيص بصح ماشي بنين. انا شريت منه تاع 55 وتاع 60 شريتهم يعني بصح بنان. المهم هذو هما يعني هايلين بنان تخموش كاع بنان. كاينه حاجه واحده اخرى اللي خلات العباد يعني هملت لهم بزاف يعني كيما اسكو نروح مع اجونس دي فواياج ولا نروح وحدي. دونك انايا بور مو تروح وحدك خير. علاش تروح وحدك خير؟ باسكو كي تروح وحدك راح تتعلم بزاف صوالح. الحاجه الاولى. الحاجه الدوزيام البري يعني تستقام لك قل في كاع النواحي يعني، في البي دافيون، في لي زابارتمون، في الماكله، في الفواياج، في تروح لي موزي ولا لي بارك داتراكسيون، كلشي يستقام لك قل يعني. المجموعه الرحله تاعك يستقام لك قل. علاش؟ باسكو مع اجونس دو فواياج راح يخلصوا لك غير المباته وبيتي ديجوني صباح يعني راح تتخلص. بون كاين فيها دي اكسكورسيون يعني، بصح هذوك اكسكورسيون ماهمش راحين يكفوك يعني، ماهمش راحين يدوك لكاع بلايص، ماهمش راحين يدوروا بك اسطنبول. هذه الحاجه الاولى. الدوزيام راح تكون لا ديوري تاع اللي تقعد فيها فما في اسطنبول قليله وراح تروح غير لاسطنبول يعني ماكش راح تروح بلايص واحد اخرين. انايا بور ما نروح وحدي نتعلم بزاف صوالح نسقسي ندير دي زامي نستقام لي الحاجه اللي امبورطونط اللي يخمو بها بزاف عباد. ما نكذبوش على رواحنا يعني، اي واحد يخمم فيها هذه تستقام لي قل يعني الدراهم يستقاموا لي قل يعني. انا في بلاصه اللي نخلص اوتيل بمليون لليله، نخلص ابارتمون ب 600000 ل 400000 للواحد ولا 200000 ولا حتى كيما هكا، وهذيك 600000 يعني ندير بها بزاف صوالح واحد اخرين. دوكا حبيت نهضر على الصوالح اللي غاليين في الترك. واش هما يعني في الترك الحاجه اللي غاليه؟ بون كاين جوج صوالح اللي غاليين. الحاجه الاولى الترونسبور. بون ترونسبور بارابول عندنا غالي، هما عندهم جهه نورمال شويه مي ترونسبور غالي سورتو ترونسبور تاع لي بيس يعني كي تروح كيما قلت لكم من فيل اونتر فيل ترونسبور يستقام لك غالي يعني. باغ اكزومبل من اسطنبول لكابادوكيا 140 ليره. والحاجه الدوزيام اللي غلاو فيها يعني مؤخرا يعني غلاو فيها هي لي موزي لي بارك داتراكسيون. هذو الصوالح اللي تدخل ليهم كيما اكواريوم كيما هذو الصوالح كاع غلاو فيهم. باغ اكزومبل كيما الموزي تاع ايا صوفيا كان واقيلا 35 تركيش ليره، دوكا راهو واقيلا 70 ولا 75 تركيش ليره يعني غلاو فيهم بزاف يعني. ميوزيوم باس اسطنبول كان وقيلا 85 تركيش ليره، دوكا زادوا فيه راهو 220 تركيش ليره يعني غلاو في هذو الصوالح. هذه هي هذا مكان ما من اللي بيش غلاو فيهم، ما كانوش غاليين كاع هكا بكري يعني زادوا غلاو فيهم. وهذا مكان كيما قلت لكم الماكله مليحه. العباد فما ماهمش راسيست كيما قلت لكم. كاين بون تسيب شويه عندهم كيما يقول لك في كل بلاد كاين مليح وكاين الدوني يعني. في الترك كاينين عباد اللي زعما ما يحملوش لي زيترونجي وما يحملوش، بصح في اسطنبول جينيرالمون اسطنبول كاع نورمال باسكو مخلطه عرب اللي يهضروا لونجلي يهضروا فرونسي يهضروا عربيه تركيه كاع تسيبهم كاع في اسطنبول يعني ما تصيبش الراسيزم كاع. وهذه هي على كل حال. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم.
وما تنساوش كيما قلت لكم الا عجبكم والا حبيتوا يعني ولا كنت جديد في لاشين تاعي تابوني لتحت يعني ابوني في لاشين يوتيوب تاعي وديجا من هذه لا فيديو. والا حبيت تشوف واش درت في الترك يعني لي فلوغ وبلايص اللي رحت ليهم وتحبوا تكتشفوا نتوما وتحبيتوا تروحوا ليهم يعني كيما يقولوا تصيب في لاشين يوتيوب تاعي تدخل داخل تصيب لي فلوغ تاعي كاع اللي درتهم في الترك. سو ان شاء الله يعجبكم الكونتنت تاعي وهذه هي على بروشين فيديو ان شاء الله. باي باي.